بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى، له الحمد على نعمه وله الحمد على تمام الأنعام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. أيها الحفل الكريم، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا، حللتم أهلا ووطأتم سهلا، فمرحبا بالجميع، حياكم الله وبياكم. يسعدنا في هذا المساء أن نهني حجاج بيت الله الحرام على إكمال حجهم بيسر وسهولة، ونسأل الله لهم القبول وصالح الأعمال. وكل عام وأنتم بخير وعيدكم مبارك، أعاده الله علينا وعلى الوطن بالخير واليمن والمسرات. ضيوفنا الكرام، نصافحكم بأجمل ما تقدمه العرب لضيوفها من الشاذلية وقوافي القصيد في حفل زواج الشاب بندر ابن مزيد ابن غازي الهذيلي البقمي، الذي يسعدنا أن نزف له أسمايات التهاني والتبريكات بمناسبة زواجه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقه ويكتب له السعادة في الدارين، وأن يرزقه الذرية الصالحة، وإياكم أجمعين. أيها الحفل الكريم، خير كلام آيات من الذكر الحكيم، يتلوها على مسامعكم القارئ محمد بن مرزوق الهذيلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسيا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح، وجعلناها رجوما للشياطين، واعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. حفلنا الكريم، وأما الآن فمع كلمة ترحيبية لراعي الحفل الشيخ مزيد بن غازي الهذيلي البقمي، يلقيها نيابة عنه الأستاذ سعد بن زايد الهذيلي البقمي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام، ضيوفنا الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم، حللتم أهلا ووطأتم سهلا، نرحب بكم أجمل ترحيب، كل باسمه ورسمه.
ونشكركم كل الشكر على تلبيتكم دعوتنا وتشريفكم حفلنا بمناسبة حفل زواج ابننا الشاب بندر بن مزيد بن غازي الهذيل القمي. ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأما الآن فمع كلمة لشيخ القبيلة قبيلة هذيل البقوم الشيخ مسلط بن بنية الهذيلي البقمي، يلقيها نيابة عنه ابنه الشيخ عويش بن مسلط الهذيلي البقمي، فليتفضل مشكورا. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. نحمده عز وجل على سابق أنعامه وجزيل فضله وعطاه، خلق لنا من أنفسنا أزواج لنسكن إليها وجعل بيننا مودة ورحمة، حثنا على الزواج إنه يباهي بنا الأمم يوم الدين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الضيوف الكرام، نرحب بكم أجمل ترحيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلاماً ينتشي فرحاً ويهتز طرباً بهذا الجمع الكريم في هذا الحفل الجميل، سلاماً نوقفه بترحيب وتهليل وتقدير وتبجيل بهذه الوجوه المشرفة التي أنارت المكان وأسعدت المكان. فحياكم الله تحية من القلب إلى القلب أحلى من الطرب، نقدمها إلى الشيخ مزيد بن غازي بن عبيد الله وأبناه، وكذلك نقدمها باسم فارس هذه الليلة بندر بن مزيد الهذيلي. فأهلا ومرحبا وسهلا، نكررها للضيفة ما دام باقية، كما نتقدم بخالص التهاني والتبريكات لفارس هذه الليلة على إتمام دينه، ونهنيه بهذا الزواج المبارك إن شاء الله، وأن يرزقه الذرية الصالحة. فقد أنعم عليك رب العالمين بإتمام الدين وجمع لك خيراً إلى خير. وندعو لك بدعاء الرسول صلى الله عليه وسلم، ونقول: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكم في خير. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلنا الكريم. والآن مع فقرة الشعر، الشعر ديوان العرب، وأول شعرائنا الشاعر مرزوق بن شعيفان الهذيلي البقمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا بالجميع، يا مرحبا بشيخ القبيلة، مرحبا بضيوفنا من سليم، مرحبا بالجميع، يا مرحبا بلد الهذيلي، ونهنيكم بعيد الأضحى المبارك. الليلة الليلة تقول إن على شاطئ مصيف، الليلة الليلة تقول إن على شاطئ مصيف، الجو هادي والكهارب ساطعة بنوارها، في حفلة ابن مزيد بندر باسم أبوها المستضيف، الله يبارك فيها للحفلة وفي حضارها، في حفلة
بن مزيد بن درب اسم ابوها المستضيف، الله يبارك فيها للحفلة وفي حضارها طيب نساق ودلت فنجالها للراس، كيف دلت كريم ما تغالى منها وبهارها. تسلمون. طيب نساق ودلت فنجالها للراس، كيف دلت كريم ما تغالى منها وبهارها. يا مرحبا في حلة اللي جيتها ماني بضيف، أقف وارحب الرجال كبارها وصغارها. يا مرحبا عند الرجال اللي لها مجد شريف، يوم النشامة تفتخر بأمجادها وأذكارها. عيال غازي مكرمين الضيف لشح الضعيف، روس الرجال اللي تكرم ضيفها معجارها. يا مرحبا عند الرجال اللي لها مجد شريف، يوم النشامة تفتخر بأمجادها وأذكارها. عيال غازي مكرمين الضيف لشح الضعيف، روس الرجال اللي تكرم ضيفها معجارها. عيال عود يعطي المحتاج فاليوم الكليف، يوم اكثر العربان تزري عنا شاخ طارها. عيال عود يعطي المحتاج فاليوم الكليف، يوم اكثر العربان ما تلقى عشاخ طارها. اهل البخت والمرجله نزلت الحيد المنيف، ما حد انطمع بحقوقها ولا قصر في اشبارها. ربع نجم مني لي اوقف حليف ام حليف، اللي اضرستني بالجمال وخزرت بنظارها. اضرب بهم وجه المعادي والمخادع ضرب سيف، الراي واحد والمراجل كاسبين خيارها. قوم يحبون التحدي لازم حيف الحيف، مثل الصقور اللي ادعاها للعشا صقارها. والياني وين الدرب؟ ما ناخذ دليل ولا نرديف، في راي عقال انتشين ولا نخالف شارها. والياني وين الدرب؟ ما ناخذ دليل ولا رديف، في راي عقال انتشين ولا نخالف شارها. اجدادهم يوم اشهب البارود جاي له رجيف، كل المغازي شاركوا فيها وفي محضارها. شيء قبل حكم الشريف وشيء في حكم الشريف، شيء قبل حكم الشريف وشيء في حكم الشريف. يوم القبائل في ظهور الخيل تطلب ثارها، واليوم في حكم السعودية مطوعة العنيف نعمة ومان، وكل قوم عايشة في دارها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحت أبدانكم. صح لسانك شاعرنا. وأما الآن مع قصيدة للشاعر ناصر بن شعيفان الهذيلي البقمي، يلقيها نيابة عن ابنه شعيفان بن ناصر، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. أولا نبارك العريس هذه الليلة، نقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. ثانيا نرحب بالضيوف، يا مرحبا ترحب المطر من ممشاهم الملفاهم. هذه القصيدة الوالد الشيخ ناصر بن شعيفان الهذيلي، بلقيها نيابة عنه. نبذل الجد والترحيب للي حضر، من بعيد الديار ومن قريب الديار. مرحبا يا ضيوف الطيب واهل الظفار، مرحبا بالكبار ومرحبا بالصغار. في محل النشامة مطلقين النظار، صح من قال ولد الحر يخر حرار. عند ابو بندر اللي بالمديح اشتهر، فايز بالرجولة مثل وجه النهار. ابن عمي حزامي درع، ابن عمي ذرى جنبي حزام الظهر. منتصب للصغار ومنتصب للكبار، ابن غازي بحر والناس ترك
عند البحر من دعانا حضرنا ما يجوز اعتذار في لزومه صعب القاف منا الصخر نصرف اليمين ونصرف اليسار ربعنا كل يوم وكل بادي شهر للعلوم الجزيلة عند ربعي مطار رحبوا بالشيوخ ورحبوا بالجبار وصدروا للعلوم اللي تنوم سقرار في محل ينور مثل نور القمر والتراحيب للشجعان دايم شعار والفتى لو يطا فوق جمر حمار نظرته قد مدايم مطوال العمر احمد الله صف المعرفة من دمار مركز الشعر نار وينقبس منه نار يوم يرعد ويبرق مثل برق المطار من عيونه يصب الماء ويقدح شرار من قديم الليالي ما يهاب الخطر يدخل المهرجان وقنعه يدخل المهرجان وقنع المستشار نبذل الجهد والترحيب للي حضار من بعيد الديار ومن قريب الديار مرحبا بالضيوف الطيب ولا الظفار مرحبا بالكبار ومرحبا بالصغار في محل النشامى مطلقين النظار صح من قال ولد الحر يحر حرار عند ابو بندر اللي بالمديح اشتهر فايز بالرجولة مثل وجه النهار ابن عمي ذرج بحزام الظهر من تسب للصغار ومن تصب للكبار ابن غازي بحر والناس ترد البحر من دعانا حضرنا ما يجوز اعتذار في لزومه صعب القاف منا صخر نصرف اليمين ونصرف اليسار ربعنا كل يوم وكل بادي شهر للعلوم الجزيلة عند ربعي مطار رحبوا بالشيوخ ورحبوا بالجبار صدروا للعلوم اللي تنوم سقرار في محل ينور مثل نور القمر والتراحيب للشجعان دايم شعار والفتى لو يطا فوق دم حمار نظرته قد مدايم مطوال العمر احمد الله صف المعرفة من دمار مركز الشعر نار ونكتب اسمه نار يوم يرعد ويبرق مثل برق المطار من عيونه يصب الماء ويقدح شرار من قديم الليالي ما يهاب الخطر يدخل المهرجان ويقنع المستشار سلامتكم يعطيكم العافيه الله لا يهيكم صح لسانك شاعرنا وأما الآن مع الشاعر مشخص ابن دحيم الهذيلي البقمي فليتفضل مشكورا
يا لالي يا لالي يا لالي يا لال مبروك يا مزيد وابن مزيد مبروك يا مزيد وابن مزيد في عمل الله يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 مبروك يا مزيد وابن مزيد يا لا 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 يا لا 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 مبروك يا مزيد وابن مزيد يا لا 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 يا لا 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 مبروك يا مزيد وابن مزيد يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا موفقين وعساكم على القوة لا لا يا لا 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 مبروك يا مزيد وابن مزيد يا لا لا يا لا لا يا لا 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 وموافقين وعلى القوة يا لا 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 يا لا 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 وموافقين وعلى القوة يا لا لا يا لا لا يا لا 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 مقامكم في ليالي العيد يا لا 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 يا لا يا لا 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 مقامكم في ليالي العيد يا لا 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 يا لا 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 مقامكم في ليالي العيد يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يوم أربعة والشهر توه يوم أربعة يا لا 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 يوم أربعة والشهر توه يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يوم أربعة والشهر توه يا لا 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 يوم أربعة والشهر توه يا لا لا يا لا لا يا لا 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 نور على نور جود وجيد يا لا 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 يا لا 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 نور على نور وجود يا لا لا يا لا لا يا لا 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 نور على نور جود وجيد يا لا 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 نور على نور وجود يا لا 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 يا لا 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 ليل الحفل صافي جوه يا لا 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 يا لا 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 يوم الحفل صافي جوه يا لا لا يا لا لا يا لا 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 ليل الحفل صافي جوه يا لا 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 يا لا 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 ليل الحفل صافي جوه يا لا لا يا لا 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 حفلك نوم سوح يا لا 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 يا لا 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 حفلك نوم اسمه وبزهيد يا لا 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 يا لا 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 حفلك نوم اسمه وبزهيد يا لا لا يا لا لا يا لا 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 حفلك نوم اسمه وبزهيد يا لا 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 يا لا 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 حفلك نوم اسمه وبزهيد يا لا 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 يا لا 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 وحنا ضوينا على ضوه يا لا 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 يا لا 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 حنا ضوينا على ضوه يا لا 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 يا لا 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 وحنا ضوينا على ضوه يا لا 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 يا لا لا يا لا لا حنا ضوينا على ضوه يا لا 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 يا لا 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 رجل كريم ونظرك بعيد يا لا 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 يا لا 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 رجل كريم ونظرك بعيد يا لا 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 يا لا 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 رجل كريم ونظرك بعيد يا لا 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 يا لا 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 عندك مفاهيم ومروه يا لا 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 يا لا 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 عندك مفاهيم ومروه يا لا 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 يا لا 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 عندك مفاهيم ومروه يا لا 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 يا لا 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 عندك مفاهيم ومروه يا لا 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 يا لا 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 ابوك غازي نعم وزيد يا لا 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 ابوك غازي نعم وزيد يا لا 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 يا لا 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 ابوك غازي نعم وزيد يا لا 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 يا لا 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 هو ابوك غازي
لا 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 ومن لا ينعم له جفوه صك حيد حيد يا لا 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 يا لا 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 غازي لي صك حيد حيد يا لا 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 يا لا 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 غازي لي صك حيد حيد يا لا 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 يا لا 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 غازي لي صك حيد يا لا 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 يا لا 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 ما يسلم الحيد من سواه سلم الحيد من سواه يا لا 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 يسلم الحيد من سواه يا لا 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 يا لا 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 ركن فقدناه بالتأكيد يا لا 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 يا لا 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 ركن فقدناه بالتأكيد يا لا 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 يا لا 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 ركن فقدناه بالتأكيد يا لا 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 يا لا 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 ركن فقدناه بالتأكيد يا لا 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 يا لا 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 خلك على نهجه وسوه يا لا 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 يا لا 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 خلك على نهجه وسوه يا لا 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 يا لا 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 خلك على نهجه وسوه يا لا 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 يا لا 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 خلك على نهجه وسوه شكرا لكم مشكور يا ابو دياب مشكور صح لسانك شاعرنا. وأما الآن مع الشاعر سعد بن سعيد الهذيري البقمي فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير ومن العايدين جميعا ومبارك للعريس وابوه والله يوفقه ان شاء الله. جاني العزام واعطاني علومه ومعطي العذار معطي المعذار رجالنا عنالي. جاني العزام واعطاني علومه ولعطي المعذار رجال عنالي. كل غالي ودنا نقضي لزومه وانت يا بندر من الغالين غالي. الرفيد اللي مع سهومي سهومه معتذر عن لازمه في كل حالي. الرفيد اللي مع سهومي سهومه معتذر عن لازمه في كل حالي. نحضر افراحه وناخذ من همومه وي خامس مثل خامسنا الموالي. نحضر افراحه وناخذ من همومه وي خامس مثل خامسنا الموالي. وبندر ابن مزيد تعجبني عزومه ما ترك للنقد واصحابه مجالي. كل حر يعجبك في الجو حومه طير ما يشهر وطير يحوم عالي. والمراجل دونها طاحه وقومه ما كسبها اللي تريح في الظلالي. كود من يتعب لها ليله ويومه ونعم من غير الفعايل ما يقالي. كود من يتعب لها ليله ويومه ونعم من غير الفعايل ما يقالي. وبالزواج اوصى رسول الله بالزواج أوصى رسول الله قومه ذا كلام ما علاه ولا جدالي. ناس بالقصين وعيال العمومة بس دور للولد جد وخالي. ناس بالقصين وعيال العمومة
وسند عيالك على جدنا وخالي مثل بندر ما حد بكره يلومه، حط ابو فحان جد للعيالي مثل بندر ما حد بكره يلومه، حط ابو فحان جد للعيالي وباقي العلم انها وجيسي تهومه، كل ما جا بيت جا الثاني ببالي بالرجال اللي على الطيب معزومه، مرحبا بالحاضرين من رجالي. كل ضيف مرحبا به في قدومه، مرحبا والفال يقفاها العقالي، فالكم ترحيب ودلال بحكومه وعود جاوي يبري للدلالي، فالكم ترحيب ودلال بحكومه وعود جاوي يبري للدلالي. والعقال اللي شحمها فيه زومه الشحم واجب كريم ينسبالي، ناخذ الطيب بحده ما نسومه، ما نقدم للضيوف الا الجزالي. وسلامتكم سلمنا والكل ما نجهل سلومه، نعم من حد الجنوب الى الشمالي، واذكر الخلاق النفس الظلومه، لا اله الا الله. اختم بمقالي سلامتكم. صح لسانك شاعرنا. وما الان مع الشاعر مرزوق بن ناصر الهذيري البقمي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم اجمعين، يا مرحبا. صفيت صافيها بصاف المصافي، صفيت صافيها بصف المصافي، القاف صافي والمعاني جديدة، سلام حد من السيوف الرهافي على الرجال اللي لفوا في الوعيدة في حفلة اللي في المدايح، في حفلة اللي في المدايح ملافي مزيد مزيد بن غازي وبندر عضيدة، في حفلة اللي في المدايح ملافي مزيد بن غازي وبندر عضيدة. يا مرحبا ترحيل، يا مرحبا ترحيب للكل ضافي بأهل الديار القاربة والبعيدة، عن الكريم اللي يفعوله تشافي الحظ طيب والمساند جويدة، يمه وجيه الناس ما هي مقافي مزيد راع الطيب والله يزيده، وابوه يعرف في السنين العجافي، وابوه يعرف في السنين العجافي، من صد ضيوفه كل طيب يفيده، رحب وشب النار ولاش غافي، والضيف ياجد كل علم يريده، وقدم لهم كيف يجيب العوافي، وسلوم وسوالف تحيا القلوب البليده، زمان برد ولا يحصل الحافي، العسر جرح ما يداوى صديده، ربعي هالابطالات بين وخافي، وفعولهم بين القبائل مجيده، الراي واحد ما يصير اختلافي، ورجالهم فعل المراجل رصيده، ولقط سوى في القبيله تجافي، مع القبيله طيبين العقيده، راس العلم مرفوع عند السنافي، بندر وابو بندر حيود محيده، الطيب ورث جدود والفعل كافي، راس العلم مرفوع عند السنافي، بندر وابو بندر حيود محيده، الطيب ورث جدود والفعل كافي، وقوم سبيله ويعرف قعيده، قول الحقيقه قول الحقيقه ما يغطي مطاف، قول الحقيقه قال الحقيقة ما غطتها المطافي، مثل المخيل اللي يبروق تزيد، قال الحقيقة ما غطتها المطافي، مثل الخيال اللي يبروق السديدة، يا ربعنا وافين والحفل وافي، حفل مقدم للرجال الرشيدة اللي ضبطوا وجوهها والقوافي، عسى العواقب كل ساعة حميدة. سلامتكم على اعذرونا على القصور. صح لسانك شاعرنا. وأما الآن مع الشاعر مصلح بن فرحان الهذيري البقمي فليتفضل مشكوراً.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. مرحبا بكم عند من حيابكم. والثاني أقول الله يبارك في البندر ويوفقه. والثالث اسمع القصيدة. يا مرحبا باسمي وباسم أبو عبد الله، خالي رفيع القدر والطيب والهمة. يلا تحيا الضيوف أهل الوفا كله في محفل فيه كل الربع ملتم على الشحم والوفا والعز والدلة والطيب الأزرق، نسايم طيبه تشم في حفل بندر عسى التوفيق فالله والله يديم السعد والمحفل يتم. على الشحم والوفا والعز والدلة والعود الأزرق، نسايم طيبه تشم في حفل بندر عسى التوفيق فالله والله يديم السعد والمحفل يتم. وجد زعيم الكرم في وقته وحله، غازي عبيد الله اللي ما حد ذمه، كم عسر جاه يوم الوقت بخله، وقف معه واسنده لين انجل همه، كريم سبله عسل فردوس مثوله، فيها الكرم فالعروق مخالط دمه. كريم سبله عسل فردوس مثوله، فيها الكرم فالعروق مخالط دمه، ولا زوبان مثل الرمح ابو سله، من ناشط مات ولا جرح يسمه. واللي ما له ربع تجريه فالذله، والله اللي يبطي ما يارد برد الجمه، ولاد الهذيلي حال الامجاد والمله، اترك ذا العائله اللي صاب تزمه. ولاد الهذيلي حال الامجاد والمله، اترك ذا العائله اللي صاب تهزمه. اماري بلابتي والمجد نحتل، يوم كلني ماري في بني عمه، للتكاتف وصف يبري العله، ما تعرف الكره ولا السب والنمه، واللي طلب وقفتي شغمو من اجله، اقول سمى الطلب يا محزم يسمى. وسلامتكم. صح لسانك شاعرنا. واما الان مع الشاعر محمد بن سعيد الهذيلي البقمي فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير وكل عام وانتم بخير. اولا ابارك للشاب بندر ولابوه الربع يستاهلون قصيده، ولكن الدعوه ما وصلتني الا قبل المغرب، ولكن ما دام طلبوا مني مشاركه أبعطيهم مشاركة. يقول يا مرحبا ترحيب خير وجعلكم دايم بخير، اعداد نسناس الرياح وعد همال المطر، ضيوفنا بديارنا دايم لهم شان كبير، بعد لفوا بديارنا زوار من كل الديار، الله يحييهم على فطح الطلي والأبعير، والطيب والترحيب والتقدير ودلال شقر، حاسين هالضيوفنا في الوقت الأول والأخير، نكرم بهالضيفان والجيران من وقت العسر، قول عليه شهود ما يخفيه من عنده ضمير، يشوش راسي كل ما جاء ذكر ربعي وافتخر، قال المثل واللي زرعها بر ما يحصد شعير، وقالوا ليال العيد بالتحديد تعرف من عصر، من دون قاصر بالعرب من يعشق الطالة كثير، الطيب ما هو ملك أحد والمرجلة ما تنحصر، وانهيت موضوعي هذا وابحرت في موضوع غير، اقرأ الجريدة والمجلة واعتبر يا معتبر، والنت والتلفاز كل أخبارها شر شرير، مدري ان طالع سوريا ولا ان طالع في مصر، نصف العرب في وضع متدهور ومنحاس المرير، ما بين تقتيل ودمار وبين تشريد وفقر، وحنا بخير وعافيه وبعز من فضل القدير،
الله يحفظنا الملك ويمد له طولة عمر، وما اعتبرنا بعد هذه يعلم الله وش يصير. الظاهر ان المقبلات من السنين ادهى ومر، وصلاة رب الكون سبحانه على الهادي البشير، ويرضى عن اصحابه علي عثمان ابو بكر وعمر. سلامتكم. صح لسانك شاعرنا. واما الان مع الشاعر فوزي بن عبيد الهذيلي البقمي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. يا مرحبا، والله يحيي الضيوف من ممشاكم إلى منفاكم. وأحب أن فارس ذا الليلة الشاب بندر بن مزيد الهذيلي البقمي، وأقول كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: بارك الله لهما وجمع بينهما في خير. اللهم بارك لهما وجمع بينهما في خير. وأما المشاركة، يا هاجسي للشعر ما فيه معذار، الحق لبي دعوة اللي دعاني. يا مرحبا مليون بالضيف والجار في حفل بن غازي عريب المجاني. ويا مرحبا مليون مليون تكرار على الشحم والكيف بن يماني. في ليلة غطت على كل الأنوار فيها من الترحيب جزل المعاني. يا مرحبا ترحيب حشمة ومقدار بأهل الوفا والطيب قاصي وداني. ويا مرحبا والبن والعود يندار عادات ربعي من قديم الزماني. لدى الهذيلي عزوتي هم هل الكار هل السلوم الوافيات السماني. لدى الهذيلي عزوتي هم هل الكار هل السلوم الوافيات السماني. بفعالهم تشهد تواريخ وديار ومزالهم عالي فعل بياني. يوم الرمك والخيل العج وغبار تارد حياض الموت والعمر فاني. من البقومة للكرم روس الأحرار ربع لها في المجد ساس ومكاني. ذباح تلتراك وافين الأشبار يروون بالدمار حد السناني. وكل القبائل نعم من كل الأقطار كل ملك لفل المراجل عناني. واختامها صلوا على سيد الأبرار إعداد من صام العشر ورمضاني. سلامتكم. صح لسانك شاعرنا. وأما الآن مع الشاعر صالح بن سلطان الهذيلي البقمي فليتفضل مشكورا. الله يمسيكم بالخير جميع. يا الله يا منزل تبارك والإنجيل، يا عالم ما في الخفا والبياني. يا الله يا ربي عليك التساهيل، يا الواحد المعبود ما فيه ثاني. ويا هاجسي حضر قبل يسري الليل من حشمة اللي في حلاله دعاني. جتني بيوت كنها الجدي وسهيل فالشعر والله ما عصاني لساني. في حفل قوم تعرف العدل والميل في عيد الأضحى بعد عيد رمضاني. يا مرحبا ونقدم البن والهيل في حفل بن غازي عريب المجاني. وباسمك يا بندر عد وابل المخاييل، يا مرحبا ترحيب واسك التهاني. ترى الكرم يبقى الجيل بعد جيل، مبدأ الكرم معروف بالنني ماني. ويا مرحبا باسمي واسم ربعي هذيل، ربعي هل الماقف طوال الإيماني. ذبحت القعدان ذبحت الحيل انفطح لضيوفنا بالصياني. أهل الكرم والجود والجيش والخيل أمجادهم وصلت سيلة الإيماني. سموا البقوم أهل السيوف المصقيل أفعالهم ما بين قاصي وداني. ومثلت ربعي في الحفل خير تمثيل وأحرص على بدع الحكم والمعاني. كل القبائل توفي الوزن والكيل ما في قاصر في فلان وفلاني. واختامها وإعداد ما يدرج السيل صلوا على محمد وطول الزمان. سلامتك.
صح لسانك شاعرنا. وأما الآن مع الشاعر سعد بن محمد الهذيري البقمي فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا مرحبا بالجميع وحياكم الله، ونبارك إلى فارس هذه الليلة الأستاذ بندر بن مزيد، كما نبارك لأبوه ونرحب بالحضور. يا هواجيس الفكر اسبحي كل البحور، اسبحي كل البحور ومطلبي مرجانها، لاجل أبو بندر وبندر طويلين الشبور، الرجال أهل الوفا اللي رفيع شانها، كل شيء معروف وكل شيء مخبور، في عزات الكرم في عزات الكرم لحل في عزات الكرم لحل ميدانها. يا مرحبا باسم بندر، يا مرحبا باسم بندر بالرجال الحضور، بالفعول الكايدة مثبت سيسانها، قلتها كلي فخر والهاجوس والهاجوس ما يبور، في حلال الطيب ومزيد قايد ربانها، قالها مليون مرة يا مرحبا بكل الحضور، برجال اللي لفوا من جميع أوطانها، مرحبا في مرحبا عد ما ينبت زهور، بالضيوف اللي لفوا راجحين ميزانها، فرحة يزينها فرحت كل الصدور، فرحت كل الحضور وفرحت ضيفانها، وتمت صلاة ربي على خير منصور، وتمت صلاة الله على خير منصور محمد المبعوث بالدعوة وبرهانها. السلام عليكم. صح لسانك شاعرنا. وأما الآن مع مشاركة أخرى للشاعر مرزوق بن شعيفان الهذيري البقمي فليتفضل مشكورا. الله يحييكم مرة أخرى، يا مرحبا بالجميع، مبروك للعريس، ممكن أني ما باركت في البداية. هذه القصيدة شاركت بها عند السميان ومدحت فيها السميان ومدحت فيها ذيل. سلام تسليمة وفا قدام نبدأ في المقال، تحية الإسلام وأهل الدين وأصحاب النبي، اليد عالداعي حضرنا في مواعيد الرجال، نمشي على وضح النقا قدام منح بحبي، اليد عالداعي حضرنا في مواعيد الرجال، نمشي على وضح النقا قدام منح بحبي، ماني من يقلط على العربان ما قالوا تعالى، عز نفسي واحترم مقدار دقني وش نبي، ماني من يقلط على العربان ما قالوا تعال، أعز نفسي واحترم مقدار دقني وش نبي، أثر القناعة كنز ولا النفس تطمح للخيال، واللي طاوعها يقولون الرجال أكبر غبي، واللي حضر ما جوبها وردتها العدة الزلال، ميراث جد ومن تعلق في حباله يشربي، واللي حضر ما جوبها وردتها العدة الزلال، ميراث جد ومن تعلق في حباله يشربي، ماني بقشاش يحط دقاقها فوق الجلال، فاسه على متنه ويجمع كل عود ويحطبي، ماني بقشاش يحط دقاقها فوق الجلال، فاسه على متنه ويجمع كل عود ويحطبي، الشعر تاريخ العرب فيها المعاني والجمال، قبل القناة اللي تبث الشعر واللي تكتبي، ان قلبي وتلي تجمني لأجالي مجال، واسوقها عند الرجال اللي رضاها مكسبي، ان قلبي وتلي تجمني لأجالي مجال، واسوقها عند الرجال اللي رضاها مكسبي، جتنا العزيمة والرجال حقوقها كبرى الجبال، مالي عذر من دون ابن عمي زميلي صاحبي، إبلها احضر حفلته في نجد ولا في الشمال، واجب على الطيب وانا رجال متر
اترك واجبي والصحبه اللي مالها سيسان يقفها الزوال يسوقها ريح الشمال الصبح ولا المغربي ابن نوار اللي يعد ومطانيخ العيال لسمعت بين الرجال وله مقام ومنصبي من راس عود نعرف حي النباح حي القبال طلق الحجاج اللي ينصاه الربع ولا الاجنبي واليوم ابو مشعل يمثل شايبه خير المثال قال المثل ما مات عود ما توخر للصبي ضيوفهم تلقى الشحم والطيب وكبر الدلال في وقتنا الحاضر وفي وقت الزمان الاشهبي الاجسام يطيبهم معروف ما فيها جدال اهل الحسب واهل النسب لعودت ولا المنسبي واهل الفعول اللي تشرف عند مسات الحبال واهل الفعول اللي تشرف عند مسات الحبال ما يعرفون المستحيل يهون ولا يصعبي دقلاتهم يوم المعارك مثل دقلات الخيال اللي رعد رعادها والبرق فيها عقربي وربعي ذيل الليل هالمجد المخلد لا يزال وربعي ذيل الليل هالمجد المخلد لا يزال افعالهم ما تنحصي اللي تعد وتحسبي اهل الشجاعه والكرم واهل المهمه تثقال يوم الحرايب تسطلي وابليس فيها يلعبي والطيب ما خصص لحد واللي يبى العليا ينال والنار لا كثر الحطب فيها سناها يجذبي كل القبائل والنعم والحق ملزوم يقال واهل العلوم اللي تشرف ذكرها ما يغتبي سلامتكم شكرا لك شاعرنا واما الان مع مشاركه اخرى للشاعر مصلح بن فرحان الهذيلي القمي فليتفضل مشكورا السلام عليكم مساكم الله بالخير هذه قصيده فالبقوم والبقوم تستاهل ولا يهون من حاضر من القبائل الاخرى كل في حقه وفي حقه من الطيب يقول حنا البقوم متيهين المباهيل والحرب حنا اللي نعسف مهاره بقوم في الميدان قوم حلا حيل كم غاره نلحد وراها بغاره ونتبع هول بالقبل كل المداهيل ونرعى بها قفر تزايد خضاره ونركب على خيل لها هبد وصهيل ونطب ميدان المعارك سطاره لم تخالط عجها كانها الليل عفى الحرايب من يعشق النعاره سمو البقوم اللي كمل جدي وسهيل اللي خذوا في المجد قمه فقاره سموهم اسهم المنايا نحسيل عجل النحاه لا يرد انحداره سموهم اسهم المنايا نحسيل عجل النحاه لا يرد انحداره اللي اليمن اختلط برمك خيل وسط الدبايلك رهونك تراره كم راح راس كم راس شيخ الريح تلقى الدواليل وتنعى قومة تنعقب تاره فينا الكرم والطيب من جيل لجيل واهل القنا والرمح واهل الظفاره افعال ربعي تتعب الجيش والخيل وتحط في تبد المعادي مراره والمدح جانا من دعانا من عدانا زعاجيل ولا ينحصي مد مجد والمدح جانا من عدانا زعاجيل ولا ينحصي مدح لفانا قراره والجار الحشمه وسلم ودواليل ولبح سره بيننا بانتشاره واما الخوي يزلب بزين التعاليل والحال ويا المال دون ذخاره واللي زبنا ما يخاف التغاويل سنه على شهرين نضفي استاره والضيف يلقى فصح النادر الحيل والعود الأزرق معه بن وعذاره واختامه صلوا على صفوة الجيل على النبي اللي رفيع وقاره سلامتكم شكرا لك شاعرنا وأما الآن مع مشاركة أخرى للشاعر سعد بن محمد الهذيلي البقمي فليتفضل مشكورا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قصيدة مهداة إلى الشيخ ضيف الله بن قعدان بمناسبة زواجه في عيد رمضان، ولكن الظروف الصحية منعتني لا أحضر. سلام تسليمة وفا في حلة المجد القديم، سلام يهدى للرجال أهل الفعول الكايدة، أهل الوفا والكرم وأهل الصراط المستقيم. تشهد لهم كل العربان بأخلاقهم الرائدة، ويشهد لهم التاريخ وتاريخهم شيء عظيم. هم بني عبا وافعالهم للعز زايدة، مجد مورخ ثابت وسط الصميم، وسط مجد مورخ ثابت وسط الصميم، وسط الصميم مثبته قعدان بالسنين الحاضرة والبايدة. يلا عسى في جنة الفردوس والظل للمقيم، يلا عسى في جنة الفردوس والظل للقديم المقيم، مع الصحابة والرسل اللي دعوتهم سايدة. والثانية مبروك يا ضيف الله يا الشهم الكريم، يا ابن الشيوخ أهل الفعول الراشدة والفايدة، يا ابن الشيوخ أهل الفعول الراشدة والفايدة. يستاهل المدح الكثير راعي الراية الحشيم، كل القبائل تعرفك حتى القبائل النايدة. والثانية يا مرحبا، والثانية يا مرحبا في حفلة الشيخ الزعيم، والثانية يا مرحبا في حفلة الشيخ الزعيم، شيخ المراجل والمفاتيح اللي فوق المائدة. بل شيخ المراجل والمفاتيح اللي فوق المائدة. ويا مرحبا في حفلة عد، يا مرحبا في حفلة عد مهبة هبوب النسيم، باسم البقوم أهل الفعول اللي دايم جايدة. والرابعة حق علينا نهني ملكنا الحكيم بمناسبة عيد الفطر والأسرة القايدة. وسلامتكم. شكرا لك شاعرنا. وأما الآن مع شيلة للمنشد شعيفان بن ناصر الهذيلي البقمي، فليتفضل مشكورا. هذه قصيدة اجتماعية. يا متعب على قدام ماشي على وين، مع جرة جاه العجاج ودفنها، ارجع وعد خطاك واحدة وثنتين، واكبح جماح النفس والزم رسانها. لا تامن الدنيا ترى وضعها شين، ما عاد بدنيا صحيح بدنها، لا صار والعقال مثل المجانين، واصبح ردي العرف يا مرويانها. أنا مجرب والتجارب براهين، أراهن الأيام وأكسب رهانها. منها عرفت الفرق بين الفريقين، سبحان من صغى العقول وزنها. إن كان صح أن التجارب براهين، ضمنتها لإن كان ربي ضمنها. رفقة ردي المعرفة باعتهاد، على زبون ضمها واحتضنها. بغى يجيني بث من قلت بعدين، امسك فلوسك لين ننشدك عنها. ما بعتك الا سلعتني يحمر العين، ابيعها وابيع حتى ثمنها. والله ما بي فيها الثمن لو قرشين،
بس المهم مني تخلصت منها، بس المهم مني تخلصت منها. سلامتكم. وأما الآن مع تكريم من الأستاذ سعد بن محمد الهذيلي البقمي لكل من الشيخ محمد بن حمدان الهذيلي البقمي، فليتفضل. الشاعر ناصر بن شعيبان الهذيلي البقمي. الشيخ مزيد بن غازي الهذيلي البقمي. وفارس هذه الليلة بندر بن مزيد الهذيلي البقمي. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نشكر جميع الحضور الكرام والشعراء الذين شاركونا حفلنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.